عبد الله، ها هو خوتي عبد الله. فين عشيري؟ اخويا عبد الله، واحد الامانة صيفطها لك حماده، تحسبهم ولا بلاش؟ كطير حسيب الفلوس. La famille، كنصاوب هاد la vidéo والدموع في عيني. يقدر يجيكم هادشي عادي، ولكن الا كنتو كتعيشوا la situation ديال عبد الله تقدروا تحسوا بيا. المهم، نتوما كاملين كتعرفوا عبد الله اللي كيعيش ظروف صعيبة من بعد ما مات الوالد ديالو، وهو اللي هز المسؤولية من صغره، وديما كيفكر يعاون امه وكيخدم اي خدمة باش يعاونها. ودابا اقل حاجة غادي نديرها في حقه هو نصيفط انطا كيصور مع هاد la vidéo باش يشرح لكم شنو واقع. خليكم معايا. السلام la famille، شوف هذا الآلة. ان شاء الله نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مبروك عليكم هذا الشهر اللي غيدخل ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر. ثاني مرة كنهز l'appareil نصور، كنحشم، وفاش تشوفوها كنعرفوا راه القضية راه urgent. المرة الاولى صيفطني خويا حمادة مع خويا عصام، قادينا ليه سنينات، داز داكشي الحمد لله بخير وعلى خير. البارح كان قال لي حمادة ومرته البارح خصني نمشي عند عبد الله باش نعطيه واحد الامانه، وكان قال لي على قبل غيتحولوا وخاصني ضروري نمشي عنده. سمحوا لي اخوتي، واقيلا كان شوية الريح، الصوت ما مسموعش مزيان. كما قلت لكم راه دار عبد الله غاديين يتحولوا، وانتم راكم عارفين الحالة المادية والامكانيات راه ما كايناش. داكشي اللي صيفطني خويا حمادة، قال لي سير تكلف وقضي لي الغرض، قال لي راه اش غدير وخلي الباقي عليا. المهم الكمال على الله، ان شاء الله انا غادي عنده دابا ونشوف ان شاء الله شنو كاين. خوتي، كما قلت لكم قبل، عبد الله غادي يتحولوا، ولكن ماشي هما اللي بغاو، غير جات شي ظروف وجاو ريبوا ليهم هنا فين كانوا ساكنين. انا نوريكم، voilà هذا عبد الله. عبد الله، ها هو خوتي عبد الله. فين عشيري؟ مزيان؟ هاني. صحيح؟ الله يحفظك. احوال؟ الله يبارك. فين حمادة؟ كدوي معاه؟ خويا حمادة ضروري ندوي معاه خويا. راه صيفطني اخويا باش نقضي معاك واحد الغرض، قال لي على قبل باش نعطيك واحد الامانة وقال لي راك شي بغيتي تدوي معاه، ياك؟ آه. صافي ماشي مشكل، غتحولوا. آه. قريبوا لينا الدار ديال امي والدار ديال خالتي، وماما غتريب دابا. وفين غتمشيو تحولوا فين؟ وحنا يا خويا غنتريب هنا بلاصة déjà كرينا. مزيان. في سميتو في عين الشق. دي واحد من الزريعه dédicace ليه. ان شاء الله لينا في عبد الله. مزيان، قريب شوية من هنا، قريب. قريب. قريب شوية قريب. صافي، خويا معلم. حمادة قريب شحال من واحد العائله. مزيان. ها بلاصة ملي كنتي كتاخذ البيض حماده، بلاصة الدجيجات، البيض البلدي. Déjà الحمد لله دابا راه عبد الله وعائلته راه تونجاجاو، لقاو فين يكريو. كريتو في عين الشق ياك اخويا عبد الله؟ ما عرفتيش بشحال كريتو؟ لا، انا عارف. شحال باش كريتو، بشحال تقريبا؟ ما نقدرش نقول. صافي. ولكن نسول ماما لا ماشي مشكل، صافي ماشي مشكل. كريتو في عين الشق ياك؟ مزيان، قريب بعدا الحماده يجي يبقى يدوز عندك يجي يشوفك. كما قلت لكم الحمد لله دابا راه عبد الله راه تونجاجاو ولقاو الكرافين، ولكن راكم عارفين الظروف المادية والامكانيات راه ما مساعداهم الصراحة. داكشي علاش صيفطني خويا حمادة، راه عرفتي شحال مرة وكيعيط لي، عرفتي شحال مرة كيعيط لي كويسير عند عبد الله وانا ما كنساليش. بزاف أخويا. اليوم هو insister عليا، داكشي علاش جيت عندك انت الاول قبل ما ننزل للصال. الله يحفظك. كون كان حمادة هنا؟ خويا حمادة الله الدجاج ماشي شي تاخذ البيض. كما قلت لكم اخوتي راه الامكانيات والحالة المادية ما كتسمحش لهم زعما باش يكريو وداك الشيء، ولكن الحمد لله هما تغلبوا على هذا الشيء ولقاو الكرا. وصافني دابا حمادة قال لي ان شاء الله انا الاول اللي غنتعاون معاهم بجهد الله وهذا ما كان. هاك اخويا عبد الله واحد الامانة صيفطها لك حمادة، تحسبهم ولا بلاش؟ حسبهم، علاش لا؟ كطير حسيب الفلوس. وان شاء الله نتمناو كلشي اي واحد قدر يتعاون مع عبد الله ولا العائلة ديالو، راه واقيلا حمادة غيخلي لكم نمره الام ديالو ونمره عبد الله. وهذا ما كان. شنو بغيتي تقول لهم اخويا عبد الله؟ اخويا بارطاجيو هاد الفيديو بزاف، وكان خويا حمادة كان يتعاونوا معانا الناس، وكان خويا حمادة كان دار لي شي فيديو. خير خير. المهم راه ما نساكش، واخا هو بعيد راه ما نساكش. شو دابا la famille، والله القسم فاش جيت لعندو لقيت عبد الله ما كاينش، مسكينه الوالدة ديالو خرجت عندي وهي تقول لي راه صيفطتهم اللي قلت لها فين مشى، وهي تقول لي والله القسم مشات تشوف واحد السيد كياخذ عندهم داك القصدير البالي. المهم مساكن دابا كيبيعوا اي حاجة تما بقات شايطه باش يعاونوا راسهم. نكملوا. باش كملوا فلوس كرا. خير ان شاء الله. المهم نحاولوا ان شاء الله نتعاونوا بيناتنا، قد ما الواحد لقى كيفاش يدير الخير راه مزيان ليه. كما جا في كتاب الله من بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم، تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. يلا المهم نهار مبروك، شكرا، تهلاو في راسكم، الله يدير الخير. خويا عبد الله، المهم ما عرفك تشوف هاد la vidéo، شوف انا معاك مع مران دوزك، وحتى الناس اللي يتفرجوا في هاد la vidéo ان شاء الله يكونوا معاك، وكون راجل وتهلا في راسك وفي الوالده، وشكرا لكم كاملين والسلام عليكم.